تعالوا هلا لنشوف كيف عم يتحرك جوا. بيكون نايم دكتور، كيف بده يتحرك؟ شو سمعتوا للصوت؟ ايه طبعا عم اسمعه. شو هالصوت هذا وهالدق كلياته دكتور؟ هدول نبضات قلب الجنين، هيك صوت ضربات القلب. لك دخيله ودخيل ضربات قلبه، انا بدي امسكه بايدي بقى. بدي اسألك، ببين معك صبي ولا بنت؟ رح نشوف. ليش هيك عم تطلع كأنه رح تفهم شي؟ فيكي تسكتي لأنه أنا متوتر؟ أيوة هذا هو ابنكم نايم. ابننا معناته صبي، ما هيك؟ صبي. شفتي قلت لك صبي، قلت لك رح يصير عندنا صبي، كنت عرفان انا. من هلا رح احجز مباريات ريال مدريد كلها. تعالي بدي بوسك، تعالي. علي شو صار لك؟ عيب عليك قدام الدكتور، خلص بكفي. لا تؤاخذنا دكتور، بس البابا جن على الاخر. ايه انا جنيت، جانن فيكي وبابننا الحلو، ورح ضل هيك كل عمري. تفضلي. شكرا لك.